حبيبنا كريمنا شفيعنا مولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجميل الأزهر صلاة وسلاما عليك يا كريم إن الديان يوما إلى المرم بلغ سلامي روزة فيها النبي المختار قال الله عز وجل في شان حبيبه مخبرا وأمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد